اي هذا واحد الراجل مشى شرا واحد ال cadeau بمناسبة عيد الام ديالو، وقا تقول لي مرتو، قالت ليه: وفين هو ال cadeau ديالي انا؟ هو يقول لها: لا لا، هذا راه سميتو عيد الام ماشي عيد الزوجة. وهي تقول لي: حرام عليك، انا راني ردعت اكثر من امك. هاي هذا واحد خاينه مزوج اشرا واحد الكتاب سميتو فضائل تعدد الزوجات، وجا حطو لمراتو المسخوط في الكوزينة ومشى للخدمه. ملي رجع لقى محطوطة فوق منه مقده. انه الحوار الصامت. هاي ايلا شفتيها قالبه عليكم، منفخه عليكم، ما باغاش تهدر معاك وانت ما داير ليها والو، اعرف باللي تخاصمت معاك في دماغها والقضية كبرت. هاي باش تعرفوا راه العيالات غدارات وخطيرات. قال ليها: ما تمشيش للعرس، رانا كنغير عليك. امشات بنت خبيه عليه، وفي الاخر لقاته هو العريس. واي اشتي حنا الرجال راه بحال الدراري الصغار، راه المراة اللي جات تقدر تضحك علينا وتشد لينا من يدينا ودينا. كاينه اللي تزوجات راجل وزاد ليها في الزين زين، وكاينه اللي تزوجات براجل وزاد ليها في العمر سنين، وكاينه اللي تزوجات وتلف لطاسيلتها السبت من اثنين. هاد الرسالة بغيت نقدمها للعيالات ديال الحومه: ملي تكونوا غاديين في الصباح مع ولادكم للمدرسه، سيروا نتوما ساكتين باش ما تفيقوناش، واللي عندها شي شكاره فيها الروايد تهزها، ولا ما دارتش بكلامي الله يجعل ربي يهزها. هاي انا غادي نمشي للبنكه وغادي نشد كريدي، وهذوك الفلوس ديال الكريدي غادي ندير بهم بنكه، وغنولي انا هو المدير ديال البنكه، وغنحيد الراسي الكريدي، وغتولي عندي بنكه، وغنولي لاباس عليا. هاي باش تعرفوا العيالات راه غدارات وخطيرات. تصور معايا قال ليها راجلها: ما تمشيش للعرس، رانا كنغير عليك، ومشات بنت خبيه عليه، وفي الاخر لقيته هو العريس. اي الزوفري كيقول مع راسو: دركا كون كنت مزوج كوراه مرتي سايرة كطيب ليا في العشاء. والبيره كتقول مع راسها: كون كنت مزوجه كوراه خارجه انا وحبيبي معشيين على برا. والمزوجين مخاصمين وبيتين بلا عشاء. أي أشرف حكيمي قال لهم: أصبحت غنيا بسبب دعوات أمي، وحكيم زياش قال لهم: أصبحت بطل عالمي بسبب دعوات أمي. دخلت عليكم بالله، حنا واش الأمهات ديالنا كانوا كيصليو بلا وضوء ولا كانوا غالطين في القبلة؟ واحد خاينه مصيفط لواحد خيتي message، قال ليها: تزوجي بيا وانا نطيب ونعجن ليك. قالت ليه: الطبخ والعجينه موضة قديمه، شوف واش كتعرف تولد. هاي اتاكدي من اللي غادا تحتاجيهم حق مول انا ما غتلقايهم. انا داوي على التخاشر، اما بنادم تاكدنا منه شحال هذا. صحابات مليون في الصداق والدار والطوموبيل والعجوزه ميته، واش ناويين ديروا شي تخفيض في هاد الشتا ولا والو؟ هاي هادي واحد المراة مسكينه دخلتها الموت وبدات كتحتضر، وجالس حداها راجلها وبدات كطلب منه السماحه. قالت لي: اسمح لي، راه شحال من مرة كنت كاع ما كنبغي نصبر لك حوايجك باش نخليك معفون ويضحكوا عليك الناس. قال ليها: ما كاين باس ابتكار، ما كاين باس. قالت لي: اي اسمح لي اسمح لي، شحال من مرة جبت اللحم وشويتو وكليتو عب وحديتي وكاع ما خليت لك حقك. قال ليها: ما كاين باس ابتكح لي مرة الموت هادي. قالت لي: اسمح لي اسمح لي. هو يقاطعها، هو يقول لها: ورقية وانت صافي يعني الشيطان هو هذا، انا جيت ودرت لك السم فيها تايو. هاي في هاد الحياة عندك جوج ديال الاختيارات، يا تعيش راجل يا تعيش شماتة. نص نص راه كاين في القهوة. هاي ملي تعطي قلبك لشي واحد وما يعرفش في قيمته، بحال الا عطيتي وردة للحمار وكلاها. هاي الواحد ملي كيبغي يبعد عليك ما كيخرجش من الباب اللي دخل منه، بالعاني كيطيح من الشرجم باش تسمى التلت فعتيه. الا شفتيها قالبه عليكم، منفخه عليكم، ما باغاش تهدر معاك وانت ما داير ليها والو، اعرف باللي تخاصمت معاك في دماغها والقضية كبرت. واحد المراة قالت لراجلها، قالت لي هذوك الميساجات اللي كانوا كيجوك بالليل ديال من؟ قال لها عاد ديال الاتصالات. قالت لي على الاتصالات كانت كتقول لك ما نقدرش نعيش بلا بيك؟ قال لا لا، كنت كنهددهم باللي غنرجع انوي. هاي هذا واحد خاينه مزوج، اشرى واحد الكتاب سميتو فضائل تعدد الزوجات، وجا حطو لمراتو المسخوط في الكوزينة ومشى للخدمة. ملي رجع لقى محطوطة فوق منه مقده. انه الحوار الصامت. هاي هذه واحد المرأة قالت لراجلها، قالت لي شوف على الحاج اللي قدامنا، ملي كيبغي يخرج من الخدمة ويدخل الدار كيبوس مراتو، وملي كيبغي يخرج من الدار كيبوس مراتو. انت دركا بالسلامة، علاش ما ديرش بحالو؟ هو يقول لا، علا غيخليني. واي قال لك اسيدي اللي حصلوه مساحب مع شي وحده غيحكموا عليه يبقى يصرف عليها حتى تتزوج وكبسوا. كيف ما قال كاظم الصغير، لا تتزوجي وابتسمي ثم سافري ثم دوري ثم بوري، وفي الاخر جلسي في دار باك دوري. اي هذا واحد خاينه 10 سنين هو في الطاليان، ملي بغى يرجع رجع دمو طويل ما عندو حتى حاجة. وقالت تقول لي امو، قالت يا وليدي انت شفت اولاد عمك مشاو عام مؤخرا للطاليان، كاين اللي دار كاميوات، كاين اللي بنى الفيلا، كاين اللي تزوج، كاين اللي دار الفلوس طوموبيلات، وانت وليدي شتك جيتيني طويل. قال ليها الوالد الله يهديك هذوك راه خدامين في الغبرة. قالت لي ومال وليدي اش فيها تتخدم في الغبرة وملي سالي سوس حوايجك. هذا واحد الراجل بغى يطلق مراته وهو يقول له القاضي، قال لي عرفتي لا طلقتيها راه غادا تاخذ لك النص في الماندا. قال لي يا سيد القاضي غطلقنا راه كتكديها كاملة. اي هذا واحد الراجل قال مرته، قال لها عندك ملي نموت تتزوجي عليا. قالت لي يهديك الله يا هذا الراجل، يهديك الله انت تتزوج عليا 3 وانا حيه، وحاسدني على 1 وانت ميت. اي هذا واحد الراجل ما كيعجبوش طياب مرتو، شد واحد اللوحة ودارها في الكوزينة، هو يكتب فيها ان الله يحب اذا عمل احدكم عملا فليتقنه. حيدات المسخوطه وعلقتها لي في بيت الناس.